أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. إن كل نفس لما عليها حافظ بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ويرسل عليكم حفظه إن ربي على كل شيء حفيظ. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وكنا لهم حافظين وربك على كل شيء حفيظ. ये डेक पूरा ऊंचा कर दें ताकि नीचे तक सबको ऊपर नीचे आवाज जाए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل وعندنا كتاب حفيظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا. أسأل الله العظيم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفينا. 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 بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله يرقيك والله يشفيك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله يرقيك والله يشفيك. بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله يرقيك والله يشفيك. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
رب ارحمهما كما ربياني صغيرا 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 رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة ومن كل شيطان وهامة. أذهب البأس رب الناس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه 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 وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفسام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب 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 إلا من خطف الخطفة وأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواذ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي واتوني مسلمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا والزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى يقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسع دحورا ولهم عذاب واسع دحورا ولهم عذاب واسع إلا من خطف الخطف فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم هم أشد خلقا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم أشواظ من نار ونحاس فلا تنتصرون فبأي آلاء ربكما تكذبان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم وما من دابة في الأرض على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل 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 إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون ألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر لا يفلح الساحر حيث أتى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يفلح الساحر حيث أتى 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل اللهم ابطل سحر المشموم اللهم ابطل سحر المشموم اللهم ابطل سحر المشموم اللهم ابطل سحر المشموم اللهم ابطل اللهم ابطل سحر المشموم اللهم ابطل سحر المشموم اللهم ابطل كل واحد اللهم ابطل كل عين والحسد السحر واحلل كل عقد
عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج. اللهم ابتل سحر البطر. اللهم ابتل سحر البطر. اللهم ابتل سحر البطر. اللهم ابتل سحر البطر. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج. اللهم ابتل سحر المشبوه. اللهم ابتل سحر التخيل. اللهم ابتل سحر التفريق. تفريق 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 تفريق. اللهم ابتل سحر التفريق. سحر التفريق. سحر التفريق. اللهم ابتل سحر التفريق. اللهم ابتل سحر التفريق. اللهم ابتل سحر المحبة. اللهم ابتل سحر التفريق. اللهم ابتل سحر التفريق. اللهم ابتل سحر التفريق. اللهم ابتل سحر التفريق الزوج بين الزوجين. اللهم ابتل سحر التفريق بين الزوجين. اللهم ابتل سحر التفريق بين الزوجين. اللهم ابتل سحر المحبة. اللهم ابتل سحر العقد. اللهم ابتل سحر التسليط. اللهم ابتل سحر الجناس. اللهم ابتل سحر المرض. اللهم ابتل سحر العقمة. اللهم ابتل كل سحر والعين والحسد واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل سحر الجنون. اللهم ابتل سحر التوهن. اللهم ابتل سحر النزيف. اللهم ابتل سحر الرؤيا. اللهم ابتل سحر الرؤيا. اللهم ابتل سحر الرؤيا. اللهم ابتل سحر الرؤيا. اللهم ابتل العين الحاسدة. العين الحاسدة. العين القاتلة. العين المعجبة. العين العامة. العين الجنية. العين الخفية. العين الخفية. اللهم ابدل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا. اللهم ابتل. اللهم ابتل. اللهم ابتل كل سحر. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل. اللهم زلزل أقدامه. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم ابتل العمل كل السحرة. اللهم ابتل. اللهم ابتل. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم احرق كل السحرة. اللهم ابتل كل سحرة. اللهم ابتل كل سحرة. اللهم ابتل كل سحرة والحسد والعين والحسد وسحرهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألقيت عليك محبة مني ولتثنى على عيني. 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 اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلي إن الله سيبتلي إن الله سيبتلوه. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج، اللهم ابتل سحر الطلاق، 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 اللهم ابتل سحر الطلاق. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو إن الله سيبتلو. اللهم ابتل كل سحر والحسد والعين، اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج، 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 اللهم ابتل سحر البيت، اللهم ابتل سحر البيت، اللهم ابتل سحر البيت، اللهم ابتل سحر البيت، سحر البيت، سحر البيت، بيت بيت البيت البيت هذا البيت هذا البيت هذا البيت هذا البيت هذا البيت هذا البيت. وحفظناها من كل شيطان مارد، وحفظناها من كل شيطان مارد، وحفظناها من كل شيطان مارد. اللهم اغفر، اللهم احفظ، اللهم احفظ بيتنا، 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 اللهم احفظ بيوتنا، اللهم احفظ بيوتنا، اللهم احفظ بيوتنا. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج، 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 اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب بالشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب بالشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتل إن الله سيبتل إن الله سيبتله. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله إن الله سيبتل إن الله سيبتله. وألق ما يمينك فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبتله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر لا يفلح الساحر حيث أتى إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم من يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل الزواج. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك وناسيتي بيدك وماض في حكمك وعدل في قضاؤك. اللهم إني أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء حزوننا وذهاب همومنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها ومن شر ما ترى من الأرض وما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. آمنت بالله العلي العظيم وحده وكفرت بالجبت والطاغوت واعتصمت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. حسبي وكفى سمي الله لمن دعا ليس وراء الله المنتهى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل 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 إن الله سيبطل. اللهم ابطل سحر التعطيل الزواج اللهم ابطل سحر التعطيل الزواج اللهم ابطل سحر التعطيل الزواج اللهم ابطل. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين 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 وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. اللهم ابطل سحر التعطيل الزواج اللهم ابطل سحر التعطيل الزواج اللهم ابطل سحر البيت سحر البيت سحر البيت سحر البيت سحر البيت. ألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني وألقيت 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 عليك محبة مني ولتصنع على عيني. اللهم ابطل سحر تعطيل الزواج اللهم ابطل سحر التعطيل الزواج اللهم ابطل سحر التعطيل الزواج تعطيل الزواج تعطيل الزواج ابطل سحر التعطيل الزواج ابطل سحر التعطيل الزواج اللهم ابطل سحر التعطيل الزواج اللهم ابطل سحر التعطيل الزواج تعطيل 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 زواج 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 زواج. اللهم ابطل سحر البيوت سحر البيوت بيوتنا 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 سحر بيوتنا اللهم ابطل اللهم ابطل اللهم ابطل اللهم ابطل اللهم ابطل اللهم ابطل سحر بيوتنا اللهم ابطل سحر البيوت اللهم ابطل سحر بيوتنا اللهم ابطل سحر بيوتنا اللهم ابطل سحر اللهم ابطل السحر والحسد والسحر اللهم ابطل سحر العقول اللهم ابطل سحر اللهم ابطل سحر تعطيل الزواج اللهم ابطل سحر تعطيل الزواج اللهم ابطل كل سحر اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل سحر اللهم ابطل السحر اللهم ابطل كل سحر اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل سحر اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابطل سحر اللهم ابطل السحر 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 اللهم ابطل سحر تعطيل الزواج اللهم ابطل سحر الأجسام اللهم ابطل سحر اللهم ابطل السحر اللهم ابطل السحر اللهم ابطل كل سحر اللهم ابطل كل سحر اللهم ابطل كل عين والحسد والسحر اللهم ابطل اللهم ابطل سحر التفريق سحر التفريق بين الزوجين سحر التفريق بين أهله سحر التفريق بين أهل
سحر التفريق بين كل أهل، بين الأزواج، بين أزواج. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقد يا رب العالمين. اللهم ابتل سحر الحسد، اللهم ابتل سحر والعين والحسد واحلل كل حسد، كل عين، كل سحر، كل حسد، كل عين، كل سحر، كل سحر، كل عين والحسد والحسد حسد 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 حسد. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. من الشيطان الرجيم. اللهم ابتل سحر، اللهم ابتل، اللهم ابتل، اللهم ابتل، اللهم ابتل هذا السحر. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، وننزل من القرآن ما هو شفاء شفاء ورحمة، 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 شفاء ورحمة للمؤمنين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم ابتل السحر، اللهم ابتل هذا السحر، اللهم ابتل هذا العمل، اللهم ابتل هذا العمل، اللهم ابتل كل عمل الساحر والسحرة. اللهم احرق كل سحرة، اللهم احرق كل سحرة. اللهم ابتل العمل الساحرون السحرة، كل سحرة، اقتل كل سحرة، احرق كل سحرة، احرق كل سحرة. اللهم احرق، اللهم احرق، اللهم احرق. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم ابتل هذا السحر، اللهم ابتل. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اغفر، اللهم ابتل، اللهم ابتل، اللهم ابتل، اللهم ابتل، اللهم ابتل وزلزل اقدامهم. اللهم زلزل اقدامهم، زلزل اقدامهم، زلزل اقدامهم. اللهم زلزل اقدامهم، زلزل اقدامهم، زلزل اقدامهم، زلزل اقدامهم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، أخرجت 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 الأرض أثقالها. فاخرج منها فإنك رجيم، فاخرج منها فإنك رجيم. إن عليك اللعنة إلى يوم الدين. فاخرج منها، فاخرج منها، فاخرج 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 اخرج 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 اخرج. بسم الله الله أكبر. اخرج. بسم الله الله أكبر. اخرج اخرج اخرج. بسم الله الله أكبر. اخرج اخرج. اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل، اللهم ابتل كل عين والحسد والسحر واحلل كل عقدة يا رب العالمين. اللهم ابتل، اللهم ابتل هذا السحر، اللهم ابتل هذا الحسد، اللهم ابتل كل حسد، كل عين والحسد والسحر، كل عين والحسد، كل عين والحسد والسحر، كل عين والحسد والسحر. اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، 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 سحر التعطيل للزواج. اللهم ابتل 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 ابتل. اللهم ابتل، اللهم ابتل، اللهم ابتل، اللهم ابتل، اللهم ابتل. اللهم اكفنيهم بما شئت، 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 اللهم اكفنيهم بما شئت. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اقتلهم، اللهم زلزل اقدامهم، اللهم احرقهم، اللهم احرقهم، اللهم احرقهم، اللهم اقتل، اللهم احرق، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج. اللهم ابتل، اللهم ابتل كل سحرة، اللهم ابتل كل عمل، كل سحر والحسد والعين. اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج، اللهم ابتل سحر التعطيل للزواج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد،
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الجنة والناس. نعوذ بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة. أعيذكم بكلمات الله التامة من كل عين لامة من كل شيطان وهامة. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد. بسم الله يرقيكم والله يشفيكم. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد. بسم الله يرقيكم والله يشفيكم. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد. بسم الله يرقيكم والله يشفيكم. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ألم نشرح لك صدرك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة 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 احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة احلل عقدة. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل كل عقدة واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.